عسلامة. اليوم باش نطيبوا ملوخية. مازلت ما خدمتش الغاز. انا حطيت 4 كيسان زيت و200 جرام ملوخية. توا باش نحط نقليها في الزيت ومن بعد نصب لها الماء سخون. توا هذا اللحم تاعنا فوحناه. حطيت مغرفة صغيرة فلفل أحمر، مغرفة صغيرة هريسة، ومغرفة صغيرة طماطم. حطينا كيما 3 مغارف هكاكا شو اسمه نعناع شايح، وحطينا مغرفة ونص، مغرفة صغيرة وشوية تابلو كروية. حطينا 7 سنون ثوم كما قاعدين تراو برشناهم. وشنو اخر؟ شوية كليلو زعتر، وخلطنا اللحم. بالنسبة للملوخية قاعدة تتقلى على نار هادية في وسط 4 كيسان زيت. قلنا 200 جرام، 200 جرام ملوخية عليهم 4 كيسان زيت. قاعدة تتقلى معها شوية رند ومعاها شوية ملح. لهنا ملحت زادة، حطيت مغرفة وشوية ملح. الملوخية متاعنا قاعدة تتقلى وهذا الماء قاعد يسخن. كي تتقلى بالقدا نبداو نزيدو في الماء بشوي بشوي. توا انا بديت زدتها شوية ماء ونخلي فيها تتقلى ومازال الماء يسخن. توا هذه الملوخية زدناها الماء باش نخليها توا تطيب في عقلها. نخليوها ساعة ومن بعد نصبوا لها اللحم اللي مفوحينه على جنب. بعد ما خلينا الملوخية متاعنا غليت بالقدا زدناها اللحم كالعاده، زدنا الماء وزدنا اللحم وخليناها تغلي. هذه هي الملوخية توا بتاعنا قرت زيتها، باش نطفيو عليها. ما تنساوش البنات، abonnez-vous à ma chaîne، c'est gratuit. فما كلاش بجنب كلمة abonner، كل ما تكليكي عليه plutôt، كل ما نهبط recette جديدة تجيكم notification. بسلامه.